يطلع بسكرة، وعام الأول طلع عين مليلة، وسنا بربي إن شاء الله يطلع عنابة. Bon، بسم الله الرحمن الرحيم. ما اظن راكم على دراية في كل كبير وصغيره، parce que راكم يعني يعطيكم الصحة vraiment، كيما تعبوا les joueurs تعبنا حنايا في المنوط تاع بكري وفي الخدمة وهذاك، نتوما aussi راكم vraiment في خدمتكم، راكم يعطيكم الصحه، يعني ماشي نطيشوا في الورد. واش راح نقول لك pour le stage؟ ال stage كان très dur pour les joueurs. كي نقول لك ما كانش عندهم l'habitude انهم ينوضوا على 6 تاع الصباح، 7 تاع الصباح، ويخدموا derby quotidien، surtout après un repos. على ما اظن بعد جات l'habitude انهم اقتنعوا باللي راهم في mission هنا، parce que ساعدتني هذا اخترت يعني التيك جا parce que فيها ال moyen de concentration هو الاول. التعداد دابا دوكا اي واحد يعرف التعداد تاعنا. ما نقولش من خيرة اللاعبين، لا، ما نقولش من خيرة اللاعبين تاع l'amateur، نقول لاعبين في l'amateur، الناس كل تعرفهم، انا نعرفهم، انت تعرفهم، اي واحد، اي مناصر يعرف اللاعبين هذو اللي جاوا لينا، parce que لا كانوا يلعبوا ضد الفريق تاع عنابه وكانوا يلعبوا ضدي انا وكانوا يلعبوا معايا، يعني لاعبين معروفين انهم تاع amateur. Tiens، واش راح نقول لك؟ امكانيات فردية نعرفوها تاع كل لاعب، وعلى هذيك تم الاختيار تاعو، انه تم ال recrutement تاعو. الشيء الثاني اللي راني نبحث عليه هو الروح الجماعيه، هذه حاجه، روح الجماعه، روح المجموعه، تكوين جماعة تاع تحدي، يمشيوا بالطريقة اللي راني نحوس عليها، الاصرار في الخدمة تاعي، الاصرار في اخذ القرار، لازم تكون مصر، لازم تكون حازم في تصرفات. هذه الاشياء هذه اللي نغرس فيها في اللاعبين ان شاء الله. لما اظن اللاعبين اللي vraiment نوجه لهم رساله، vraiment كنا agressifs بزاف معاهم في المرحلة هذه، يعطيهم الصحه، تجاوبوا معنا مع الطريقة تاع الخدمة تاعنا، تجاوبوا مع التصرفات تاعنا. على ما اظن خاصة كنت méchant بزاف، كنت agressif بزاف معاهم، وهذا يعني مش كره ليهم ولا، هذه مصلحتنا كامل، parce que هما les acteurs sur terrain، و vraiment كانوا à la hauteur، سواء من جانب الانضباطي. على ما راكم كنتوا حاضرين معنا، ما عندناش مناوشات، ما عندناش سهرات، ما عندناش، الحمد لله يا ربي، ندخلوا les chambres نلقاهم مع بعضهم متخالطين، يعني vraiment يعطيهم يعني جو اخوي، الحمد لله يا ربي، يعطيهم الصحه، ان شاء الله بربي نكملوا على الجو الاخوي هذا. Tiens، message لحقت لهم باللي vraiment رانا هنا، رانا في mission مهمة اللي رانا نحضروا في واحد الشيء اللي راح نطاكيوه، parce que الانصار تاعنا اللي راهم يستناو فينا، الانصار تاعنا، مدينة كاملة اللي راهي تنتظر في الفريق هذا. ماشي يعني بدون ضغط، ان شاء الله بربي نكونوا عند الصورة تاعهم. انا على دراية بكل كبيرة وصغيره من عند الانصار، الانصار اللي عشقوا، على بالي بها باللي عشقوا الفريق تاعهم. نعطيك مثال، البارح كي شفت انا واحد ولا زوج في الماتش تاع بومرداس، شفتهم و يعني قاسوني، c'est vrai، parce que match amical وجماعه ديبلاسات حتى لهنا، même حتى في بويره ماتش تاع بارادو وجاو تنقلوا لينا ما شافوناش. Vraiment هذه نقطة تحسب ليهم، وانا كما يقولوا احنا هذا العامل، هذا التصرف تاعهم اللي العشق تاعهم تاع الفريق، ان شاء الله بربي راح نحولوا كعامل عامل تاع motivation les joueurs تاوعي، عامل تاع باش شنو هو انهم يرفعوا التحدي من اجل الانصار هذو اللي راهم يتنقلوا واللي راهم يعشقوا، اللي راهم يعني تقدر تقول مشيت لهم في الدم هذه. ان شاء الله بربي نفرحهم العام هذا ان شاء الله. انا ب les quatre matchs amicaux هزيت اللي ممكن راح نهزوه في شهر، هزيته في 15 يوم، هزيته في اربع ماتشات. لكن شنو هو؟ الواحد يعرف كيفاش يتصرف في les charges تاعو، يعرف كيفاش يلعب، يعرف يدور التشكيلة تاعو. الحمد لله يا ربي احنا عندنا 30 لاعب، لما اظن الناس كل راهي شاركت وشاركت. بالنسبة اللي نحوس عليها انا، يعني فرضت، كاين لاعب اللي لعب 70 دقيقه، كاين لاعب اللي 50، كاين لاعب اللي 40، كاين. لكن شنو هو؟ راني نقول باللي لازم نكون accéléré في الخدمة تاعي، و les matchs amicaux هذو اللي راح يبينوا لي ان شاء الله بربي الصح من الخطا. انا بطبعي حماسي ويقولوا عليا انسان حماسي في البون تاعو، بصح شنو انا نقول لك؟ خسارة ما نامنش بها خلاص، وما نحبهاش. حتى في les matchs amicaux ما نحبش نخسر الا اذا كنت منطقي. انا لازم نخسر، نغرس في المجموعة نتاعي هذا الامر هذا، والامر هذا امر هوات، هذا امر تاع اللعب هوات باش تصعد ولا باش تحقق نتيجة ايجابيه، وانت عندك هدف، لازم ما على باليش انا دير كل الطرق، كل المناورات باش تدير les 3 points تاعك. Tiens, من بين هذه الحوايج، هذه الروح الانتصاريه هذيك، الروح القتالية تاع اللاعبين، الانتفاضة الايجابية هذيك. الحمد لله يا ربي، عندنا normalement غدوه 3 ان شاء الله بربي درنا match amical في العلمه، وين جاتني يعني فكرة هذه انني نسهل شوية المهمة للادارة تاعنا، و même temps حتى انني خممت شوية على الانصار تاعنا، يقدروا يقدموا شوية العلمه باش يجوا يتفرجوا لك، اهلا وسهلا بهم. احنا نختموا ان شاء الله بربي ال stage تاعنا غدوه ان شاء الله مقابله وديه. Tiens، كاين 3 jours de repos، كاين الاربعاء، الخميس، الجمعه. هذا 3 jours de repos، والناس شوية ترلاشي شويه، تنسى شوية التعب وتنسى 6 تاع الصباح ورجع الانفاس كما تقولوها انتوما. احنا واش راح نقولوا؟ احنا نوليو شوية ننساو الجانب هذا. السبت ان شاء الله بربي راح يكون الانطلاقة تاع العمل reprise تاعنا في عنابه. Normalement ان شاء الله بربي رانا بروغرامينا match amical وين درتو على جال الانصار باش يشوفوا الفريق تاعهم le 17 ان شاء الله بربي. كانت programmée le 14، ومن بعد وقع تجاوب يعني بيني وبين المدرب تاع شبيبة سكيكدا، وين تفاهمنا باللي نديروه le 17 ان شاء الله بالخميس على 5 في عنابه باش الانصار تاعنا. و même temps نبحث على مقابله اخرى يوم 14، مازال ما لقيناش خصم. الزملاء staff technique راهم يحوسوا على مقابله يوم 14. حاب نعطيهم قبل ما نمشيو لتونس le 18، حاب نعطيهم الفريق تاعنا ويشوفوا وين وصلنا وين ما وصلناش ويتعرفوا على اللاعبين تاعهم عن قرب. اظن لما نجيو ال repos تاع العيد راح يكون ال repos تاع تونس، وان شاء الله بربي نحضروا في الاسبوع الاول تاع بداية البطوله، اللي ان شاء الله بربي كي نقولوا احنا ننطلقوا ان شاء الله بربي بخير، ان شاء الله على خير. مسكارة عالنبي ديما.